بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم جميعا مرة تانية. معاكم دكتور محمد عفيفي وموضوع جديد من موضوعات الكمبيوتر جرافيك وفصل الألوان زي ما تعودنا في آخر حلقات. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا وهو موضوع أنظمة الألوان أو الكالر سيستمز. نتكلم في خلفية بسيطة كده، معلومات عامة نعرفها عن الأشعة الضوئية، وهي إن الأشعة الضوئية ما بتتكونش فقط من الألوان، ولكن عندي مجموعة كبيرة جدا من الأشعة زي الجاما ريز والإكس ريز والألترا فايولت والإنفراريد والألترا شورت ويفز وغيرها من الموجات الضوئية. عندي مجموعة من الأطوال الموجية وهي اللي بتعبر عن الألوان المرئية بالنسبة للإنسان. الطفل المرئي طبعا يعتبر جزء صغير جدا من الأشعة الكونية اللي موجودة حوالينا. الطفل المرئي اللي بيعبر عن الألوان هو يعتبر جزء صغير جدا من الأشعة الكونية الموجودة حوالينا في كل مكان. فزي ما احنا شايفين دايما الطفل المرئي بيقع ما بين الألترا فايولت والإنفراريد، الجزئية الموجودة في الفراغ بين الألترا فايولت والإنفراريد كأطوال موجية هي دي اللي بتعبر عن الطيف المرئي. ألوان الطيف طبعا احنا عارفين ان نيوتن كان اكتشف المنشور الزجاجي، ابتدى يجري عليه تجارب لحد ما قدر انه يحلل الضوء الابيض الى مجموعة من الالوان اللي احنا شايفينها، اللي هي الاحمر والاورنج واليلو والاصفر والاخضر والازرق والنيلي والبنفسجي. طبعا لكل لون من دول طول موجي مختلف عن الاخر زي ما احنا شايفين. ازاي بقى الانسان بيشوف الالوان؟ في الاساس اللي بيحصل ان الضوء الابيض بيسقط على الاشياء الموجوده حوالينا، فاذا كانت الاشياء الموجوده دي عباره عن اشياء منفذه للضوء او عناصر منفذه للضوء، زي مثلا سائل هنا يكون شفاف منفذ للضوء، فاللي بيحصل ان الضوء فقط اللي هو لون السائل ده هو فقط اللي بيمر وبينفذ من السائل ده، لكن بقيه الالوان بيبتدي السائل دوت يمتصها. نفس الحكاية إذا كان الشيء اللي بيسقط عليه الضوء الأبيض إذا كان معتم، فاللي بيحصل إن كل الألوان يتم امتصاصها فيما عدا لون العنصر نفسه. لو كان عندنا مثلا زي التفاحة الحمراء اللي قدامنا دي، فاللون الأحمر فقط هو اللي هيبتدي ينعكس عن التفاحة اللي احنا شايفينها. طب انعكاس الضوء دوت إيه اللي بيحصل؟ لما بيسقط ضوء من مصدر ضوء على شيء محدد بينعكس من على الشيء دوت الأشعة الحمراء عشان هو لونه احمر، تبتدي تدخل على العين، حدقة العين. والعين طبعا احنا عارفين ان ربنا سبحانه وتعالى خلقنا العين دي جهاز دقيق جدا ومعقد، وفي الاخير اعصاب بصرية تبتدي تاخد البيانات اللي جات لها من العدسة من الضوء الساقط عليها وتبتدي تبعتها للمخ عشان المخ يبتدي يترجم للانسان ان اللون اللي هو شايفه ده لون احمر او اخضر او ازرق او ايا كان اللون اللي احنا شايفينه. طيب جميل جدا كل اللي احنا قلناه، لكن لما نيجي نحاول اننا نطبق الالوان ديت على الاجهزه اللي احنا بنستخدمها في الطباعه مثلا، او الاجهزه اللي احنا بنستخدمها في العرض للعناصر والصور والرسوم وما الى ذلك، طبعا عندنا انظمه لونيه كتير جدا، منها طبعا نظام الRGB والCMYK، في HSB اللي هو Hue Saturation والبرايتنس، وفي اللاب اللي هو اللايت، وعندنا الABD اللي احنا المفروض عارفين ان هي قائمة الالوان اللي ما بين اللون الاخضر والاحمر، والبي قائمة الالوان اللي موجودة ما بين اللون الازرق والاصفر، وعندي كمان الجري سكيل، وعندي الاندكسد كولر. كل دي انظمة لونية احنا بنستخدمها في الكمبيوترات. اشهر الانظمة اللي احنا بنستخدمها بقى على الاطلاق هي طبعا الRGB والCMYK. RGB بنستخدمه طبعا في العروض، وبنستخدمه مع الشاشات، وبنستخدمه في تعبير عن الصور بالضوء خلال الضوء. والCMYK طبعا احنا عارفين ان دي عبارة عن احبار وبنستخدمها دايما في الطباعة. ايه اللي بيحصل في الRGB؟ اللي بيحصل في الRGB ان انا هيبقى عندي 3 مصادر مختلفين للضوء، مصدر للضوء الاحمر، ومصدر للضوء الازرق، ومصدر للضوء الاخضر اللي هو الRG الجرين، والبي اللي هو البلو. ال3 مدافع ضوئية دولت لما يسقطوا على سطح معين يبتدي يديني الالوان بتاعتهم الاحمر والاخضر والازرق. طب لما يجي يمتزج او منطقة تقاطع للون دول مع بعض اللي هو الاحمر مثلا مع الازرق هيبتدي يديني اللون الماجنتا. طب لما يتقاطع اللون الاحمر مع الجرين هيبتدي يديني اليلو.
وإذا تقاطع الجرين مع البلو أو الأخضر مع الأزرق هيبتدي يديني اللون الصيان. إيه معنى الكلام ده؟ معنى الكلام ده إن أنا من خلال النظام اللوني RGB أقدر أحصل على النظام اللوني الآخر اللي هو الصيان، يلو، ماجنتا، وبلاك أو CM1. عندي هنا في RGB عدة أنواع من RGB سيستم. عندي البرو فوتو RGB، وفي عندي الأدوب RGB، وعندي sRGB، وعندي 2200 مات بيبر. طبعا دي كلها أنظمة في الأساس في الهورس شو شيب، يعني دي كده المفروض إنها الأشعة المرئية اللي هي إحنا بنمثلها بحدوة الحصان اللي بره الخارجية دي كده الأشعة المرئية اللي عين الإنسان تقدر تشوفها. لكن هنلاحظ إن في تفاوت بين اللي العين ممكن تشوفه واللي ممكن البرو فوتو RGB ينتجه من ألوان، وبرضه الأدوب RGB والsRGB، وآخر نظام اللي احنا اتكلمنا عنه. المخطط اللي احنا شايفينه ده بيقول لنا أو بيعرفنا إن هنا في بعض الألوان موجودة ما نقدرش نطلعها في النظام ده، وفي بعض الألوان في النظام ده ما أقدرش أطلعها في النظام ده، وفي بعض الألوان في النظام ده ما أقدرش أطلعها في النظام ده، وهكذا. معنى كده إن كل نظام لوني من الأنظمة دي بيكون ليه نطاق لوني محدد ومقيد، وبالتالي ممكن في بعض الألوان يقدر ينتجها وبعض الألوان الأخرى ما يقدرش ينتجها. طب نرجع تاني بالنسبة للCMYK. زي ما قلنا احنا قلنا CMYK أنا ممكن أحصل عليهم من النظام اللي هو RGB. طب ازاي أحصل على البلاك؟ أحصل على البلاك لو أنا قدرت أطبع أو أمزج الصيان مع الماجنتا ومع اليلو. لو قدرت أمزجهم مع بعض الصيان والماجنتا واليلو هيديني أسود، لكن مش هيديني أسود قاتم، هيديني بلاك يعني أسود بهتان شوية. وطبعا الأسود البهتان دوت مش هيبقى نتيجته كويسة في الطباعة. عشان كده الشركات المصنعة للألوان دي بدأت تنتج حبر سابق التكوين باللون الأسود، أقدر أستخدمه في الحصول على الأسود اللي هو الناصع أو الأسود النقي اللي هو بنقول عليه في الطباعة الريتش بلاك أو الأسود الغني اللي هو العتامة بتاعته 100% وما بينفذش أي ضوء. زي ما احنا شايفين كده هنشوف ايه العلاقة ما بين النظامين اللونيين RGB والCMYK. أنا عندي هنا الريد والجرين والبلو دوت RGB. لو حطيت الريد مع الجرين هيديني اليلو، البلو مع الريد هيديني الماجنتا، والجرين مع البلو هيديني الصيان. من اللي احنا قلناه ده اقدر اشوف هنا ان ادي الريد والبلو مديني ماجنتا، البلو مع الجرين مديني صيان، والريد مع الجرين مديني يلو. ولما يمتزج الثلاثة دول مع بعض بالكامل هيبتدي يديني اللون الابيض، لان اللون الابيض بيتكون من الريد والجرين والبلو. يبقى مدافع الضوء عندي كلها لو مفتوحة مرة واحدة هيبتدي يديني اللون الابيض. ولو انا عايز اطلع اللون الاسود في النظام اللوني RGB هبتدي اعمل ايه؟ كل ما عليا هعمل ايه؟ اغلق مصدر الضوء او همنع مصدر الضوء اللي انا بستخدمه. لو قفلت المصباح بتاعي يبتدي يديني ظلام دامس، ومعنى كده ان هو يديني اللون الاسود. فده اللي بيعمله الشاشات اللي احنا بنعرض عليها التصميمات بتاعتنا او البروجيكتورز او اي وسيلة عرض بتستخدم الضوء. بالنسبة لألوان الطباعة الصيان مع اليلو مع الماجنتا، لما نمزج اليلو مع الماجنتا يديني الريد اللي هو موجود فين؟ موجود في النظام اللوني RGB. طيب لما امزج الماجنتا مع الصيان هيبتدي يديني البلو اللي هو برضه موجود في نفس النظام اللي هو RGB. ولما امزج الصيان مع اليلو هيبتدي يديني الجرين وبرضه هو الموجود في RGB. ونلاحظ مع بعض زي ما قلت لحضراتكم من شوية ان لو حطيت 100% من اليلو على 100% من الماجنتا على 100% من الصيان هيبتدي يديني بلاك اللي هو المفروض انه اسود ولكن بهتان. طيب ازاي نطلع من النظام اللوني دوت اللون الابيض؟ بكل بساطة احنا لو ما طلعناش خالص احنا في العادة بنستخدم CMYK او الصيان يلو ماجنتا وبلاك الاحبار دي بستخدمهم في الطباعة، وبستخدمهم في الطباعة على ورق ابيض. وبالتالي انا لو ما طبعتش اي حاجة خالص فهيظل الموضوع اللي ظاهر عندي ورق باللون الابيض، يبقى انا كده قدرت احصل على اللون الابيض. ده معناه ان ما عنديش لون ابيض بيتم طباعته. ناخد بالنا من النقطة دي كويس جدا. وطبعا احنا بحكم شغلنا في الطباعة وفي بعض المنسوجات نعلم ذلك
الا طبعا في بعض الاحيان اذا كنت انا بطبع على قماش بلون غامق فمحتاج ان انا احط ارضيه الاول بلون ابيض وبعد كده ابتدي اشتغل عليها اذا كنت محتاج اللون الابيض يظهر عندي او يغطي على اللون الغامق اللي موجود بتاع القماش. طبعا زي ما احنا شايفين لو نتابع مع بعض دايره الالوان اهي، دايره الالوان احنا بنضيف عليها كمان ابيض فيبتدي يديني درجات اللون الفاتح من كل لون موجود على دايره الالوان، ولو ضفنا عليها البلاك او الاسود يبتدي يديني درجات اللون الغامق. بس طبعا زي ما قلنا هنا درجات اللون الغامق بتنتج من المزج ده، مش هتطلع باللون الاسود الريتش بلاك اللي احنا بنتكلم عليه. احنا شفنا طبعا العلاقه ما بين الالوان اللي العين تقدر تشوفها والانواع المختلفه من نظام الRGB، لكن تعالوا هنا نشوف بقى لما نقارن دلوقتي ما بين الاشعه المرئيه اللي العين البشريه تقدر تشوفها وكمان نظام RGB والCMYK. هنلاحظ ان شكل حدوة الحصان دوت هو دي مجموعة الألوان اللي العين البشرية تقدر تشوفها. لما نيجي نشوف العلاقة ما بينها وما بين الRGB والCMYK هنجد إن حدوة الحصان دي كلها الRGB يقدر يشوف منها المساحة دي فقط من الألوان. ده معناه إن كل ما هو خارج المساحة دي هو خارج النطاق اللوني RGB. ده معناه برضه إن العين البشرية ربنا سبحانه وتعالى خلقها تقدر تشوف درجات ألوان أكتر بكتير جدا من الأنظمة اللي الإنسان اخترعها. كمان لو نلاحظ عندي الخط المستمر دوت هو اللي بيعبر عن النظام اللوني CMYK، وزي ما احنا شايفين ده مجموعة الألوان كمان أو النطاق اللوني اللي موجود في CMYK أقل كمان من الRGB. وده معناه إن في مساحات لون كتير جدا أو في درجات لون كتير جدا تقدر تطلعها على الRGB، لكن أثناء الطباعة ما تقدرش تنتج الدرجات دي. وفي نفس الوقت النسبة ما بين الدرجات اللونية اللي بنستخدمها أو اللي بنحصل عليها من الCMYK تعتبر أقل بكتير جدا من الRGB بالنسبة للدرجات اللي العين البشرية بتقدر تشوفها. لو هنشوف كمان بالنسبة للأجهزة المختلفة، الكاميرا تقدر تطلع النطاق اللوني ده فقط من مجموعة الألوان اللي العين البشرية تقدر تشوفها، والسكانر ممكن يطلع النطاق اللوني ده. الشاشة، شاشة العرض أو شاشة الكمبيوتر تقدر تطلع نطاق لوني أكتر شوية من الأجهزة السابقة. لكن تعالوا بقى نشوف لما نبتدي نخش على الطباعة اللي هي بتستعمل الCMYK وغيرها، هنجد إن النطاق اللوني اللي يقدر يطلعه البرينتر قليل جدا. كمان الطباعة اللي هي طباعة الأوفست وطباعة الورق بالطرق المختلفة أو طباعة القماش يمكن تطلع درجات لونية أكتر إلى حد ما من الطابعات الديجيتال. لكن ايه السبب في عدم تطابق الالوان بين الاجهزه المختلفه اللي احنا سبق وشفناها في الشريحه السابقه؟ السبب قد يكون يرجع الى ان وسيط الطباعه اللي احنا بنستخدمه مثلا بيكون عامل مؤثر، او حتى وسيط او وسيله العرض بتكون عامل مؤثر. فممكن احيانا نستخدم ورق عادي او ورق جرايد او ورق كوشيه وقماش بلاستيك جلد، ايا كان الوسيط ده اكيد باختلاف الوسيط هيختلف الدرجات اللونيه. حتى ان الوسيط ده ممكن يكون ابيض نقي، يكون مائل للبيج شويه، يكون مصفر شويه، يكون قديم شويه، يكون جديد شويه. طبعا كل ده بيأثر في المنتج النهائي في الطباعه. برضو لازم نحط في بالنا ان مفيش اي جهاز على الاطلاق قادر على انه يطلع كميه الالوان اللي ممكن العين البشريه تشوفها. دي برضو حاجه لازم نحطها في الاعتبار. طيب اللي بعد كده ان احنا يعني السبب اللي بعد كده ان احنا غالبا احنا بنستخدم اجهزه بتستعمل الانظمه اللونيه اللي هي الRGB. معدل التغير ما بين القيم اللونيه كبير ما بين الRGB والCMYK. عشان كده لما بنيجي نطبع ايه اللي بيحصل؟ الجهاز اللي انا بطبع عليه بيبتدي يعمل ازاحه لدرجه اللون لاقرب درجه هو يقدر ينتجها، فاذا كنت انا بطبع على طبعة معينة في درجة مثلا أحمر معينة موجودة على الشاشة، درجة الأحمر دي مش موجودة في أحبار الطبعة مثلا، أو ما تقدرش تنتجها من الأحبار اللي موجودة فيه، مش هتطلع نفس الدرجة. فهتعمل إيه الطبعة؟ كل اللي بتعمله إن هي بتحاول تشوف أقرب درجة للدرجة اللي موجودة عندي دي وبتحاول تنتجها وتبتدي تطبع بيها. عشان كده بينشأ عدم تطابق ما بين الصور والرسوم اللي احنا شايفينها على برامج الحاسب والصور اللي احنا المفروض إننا بنطبعها. فأحيانا كتير جدا تبقى الصورة اللي موجودة قدامي على الشاشة ليها ألوان زاهية وناصعة وقوية، لكن لما أجي أطبعها أجد إن هي أصبحت بهتانة شوية أو أغمق شوية من الدرجات اللي موجودة على الشاشة. عشان كده البرامج زي ما سبق وشرحنا
البرامج بيكون موجود فيها معالجات كده او وسائل لعمل سيموليشن او محاكاة للالوان الطبيعية على الشاشة. احنا بنستخدم مثلا محاكاة بنظام CMYK قبل ما نبتدي نطبع، ولما بعرض على العميل الشغل بتاعي بقدر الامكان بحاول ما اعرضش عليه الشغل اللي هو بالRGB عشان الالوان بتاعته مش هقدر اطلعها كلها في الطباعة وتطلع بنفس الجودة ونفس القوة ونفس البريق بتاعها. عشان كده دايما احنا بنأكد على ان انا لازم احول الملفات بتاعتي CMYK قبل عملية الطباعة. طيب ايه السبب التاني؟ السبب التاني ان ممكن بقى يكون العمر الافتراضي لشاشات العرض اللي احنا بنستخدمها دي انتهى. العمر الافتراضي لما ينتهي يبقى كمان الشاشة هتكون ضعفت، المدافع الضوئية بتاعت الشاشة هتكون ضعفت، حتى النقاط الضوئية بتاعت الشاشة اللي موجودة على الشاشة نفسها ممكن تكون جودتها أو جودة عملها بقت أقل، وبالتالي الصور والرسوم اللي هتتعرض عليها هتبقى معروضة بطريقة غير صحيحة وليست واقعية. إيه اللي بإمكاننا نعمله عشان نتغلب على المشكلة دي؟ قال لك بكل بساطة إحنا هنحاول بقى نعمل حاجة اسمها Color Management System في أنظمة لإدارة الألوان دي. يعني إيه أنظمة إدارة الألوان؟ يعني أنظمة تحاول تدير أو تعرف كل حاجة من دول. يعني تعرف CMYK لما نحول له RGB تعرف الألوان الدرجات ديت يحولها لأنهي درجة، أو العكس ممكن تخلي CMYK لما نيجي نحول له RGB يبتدي يقربه لدرجات معينة، أو RGB يتحول CMYK فتبتدي لما تيجي تحوله تديله معلومات عن اللون هيحوله لأنهي درجة بالظبط. كمان ما بين البرينتر والسكرينز والكلام ده ممكن برضه لما تيجي البرينتر تطبع فيقول له إن الدرجة اللونية دي أيوة هي مش موجودة في النطاق اللوني بتاعك، لكن حولها للون الفلاني تحديدا عشان ما يكونش في فرق في اللون الكبير. فده اللي بيعمله نظم إدارة اللون. يبقى نظم إدارة اللون هتكون هي الحل الوحيد اللي هيساعدنا على إني أنتج ألوان متقاربة على أكتر من جهاز وعلى أكتر من شاشة. أقدر أحصل على ألوان إلى حد ما بعيد درجة كبيرة جدا من التقارب ما بين الأجهزة والطبيعات وكل الحاجات اللي بتتعامل مع الألوان في مجال الكمبيوتر. احنا عايزين نوضح من الشريحة دي ان خد بالك ان انا عندي دلوقتي في المنطقة دي كده مفيش color management، انا ما استخدمتش color management. هنلاحظ ان اللون بتاعي هنا ده العين بتشوفه كده الهيومن فيجن اهي، لكن السكانر سحبها بالطريقة دي، والمونيتور او جهاز العرض بيديني الشكل اللي احنا شايفينه ده. ولما نيجي نطبعها كمان ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ انا شايفها حاجة والسكانر دخلها لي للكمبيوتر حاجة تانية، الشاشة لما جت تعرضها حاجة تالتة، والبرينتر لما طبعتها حاجة رابعة. أصبح في تفاوت ما بين الأربع نسخ الموجودين عندي. طيب بعد ما بنطبق الكالر مانجمنت، ايه اللي بيحصل؟ بنعمل ايه؟ بيترجم الايه؟ الرؤية. يعني بيحاول يترجم رؤيتي دي اللي العين البشرية بتشوفها لأقرب الدرجات. فاللي هيحصل ان زي ما احنا شايفين كده هنحس ان الثلاث نسخ دول فيهم الى حد ما هو بيحاول يعمل تطابق، بيحاول بقدر الامكان يعمل تطابق ما بين الصورة دي والصورة دي والصورة دي، عشان في الاخير النتيجة بعد استخدام نظم إدارة الألوان تكون أقرب ما يكون إلى اللي بتراه العين البشرية أو اللي بيشوفه الإنسان بعينه المجردة. في حالة الطباعة لو أنت جيت تطبع إيه اللي إحنا بنعمله لما نيجي نستخدم نظم إدارة اللون؟ عندك 3 حلول. يا إما بتترك الطبعة تحدد الألوان، يعني طبعا الطبعة نفسها عندها علم الدرجة اللونية المعينة اللي موجودة على الشاشة دي لما تيجي تطبعها تطلعها أنهي درجة. فأنت ممكن تسيب الطبعة هي اللي تقرر تحدد أي الألوان اللي هتستخدمها كبديل للون اللي مش موجود في النطاق اللوني بتاع الطبعة، يعني اللي موجود على الRGB مثلا ومش موجود في النطاق اللوني CMYK اللي الطبعة بتستخدمه. فالحل الأولاني إن احنا نسيب الطبعة هي اللي تحدد أي الألوان اللي هتستخدم. الحل الثاني إن احنا البرنامج التطبيقي اللي احنا بنطبع من عليه، البرنامج مثلا زي الفوتوشوب أو الإليستريتور أو الرام6 أو أي برنامج أنا بطبع من عليه، البرنامج دوت أنا ممكن أخليه هو اللي يبتدي يستعمل قدراته إذا كان عنده مجموعة من البيانات أو مجموعة من الملفات المعينة اللي بتقول له الألوان دي تتحول لأنهي درجات عشان تبقى أقرب ما يكون للعين شايفاه أو اللي موجود على الشاشة.
فاقدر انا استخدم البرنامج التطبيقي في انه هو اللي يبتدي يعالج الموضوع دوت، ويقول لي طبعا طباعي كذا وكذا وكذا وكذا، واللون دوت يتحول لكذا، واللون ده يتحول لكذا، عشان في الاخير النتيجه تطلع اقرب ما يكون للعين البشريه شايفاها. في بقى بعض الحالات التانية، احنا ما احناش في حاجة اصلا من نظم ادارة اللون في البرامج او في الطابعات الرقمية، وده لان البرنامج التطبيقي نفسه بيوفر من تلقاء نفسه القيام بمعايرة الالوان. يعني هي البرنامج نفسه بيعمل عمليات معايرة، الادوب فوتوشوب بيعمل عمليات معايرة، الاستريتور للديزاين بيعمل عمليات معايرة. فانت في الحالة دي ولا انت هتقول له خلي الطبعة تعمل، ولا انت هتقول له خلي البرنامج التطبيقي يعمل. انت بتلقائية بتترك البرنامج، كل اللي انت بتعمله انت بتدي امر الطباعة، بعد كده البرنامج بيتولى الامر ويبعت للطبعة البيانات بتاعة الالوان بما يتوافق مع اللي انت شايفه على الشاشة. في غالبية البرامج احنا بنعمل ايه لما بنيجي نعمل طباعة؟ بروح على قائمة فايل، ومن قائمة فايل بختار برنت. ولو احنا شفنا مثلا النموذج اللي قدامنا دوت هنلاقيه موجود في الفوتوشوب وفي الاستريتور، النافذة بتاعة برنت فيها جنرال، وفي جنرال انت عندك البرينتر، فبتختار البرينتر الموجودة عندك اللي المفروض انها متسطبة او نازلة عندك على الكمبيوتر، تم تثبيتها يعني على الكمبيوتر عندك. كل الحكاية ان احنا بنحدد الطبعة. طيب بعد ما بنحدد الطبعة بنعمل ايه؟ طبعا لو عندك اكتر من طبعة تقدر تختار في بعض الطبعات، زي ما بنشوف مثلا في مراكز الطباعة الكبيرة هتلاقي عندك مثلا طبعة بنستخدمها للون الاسود، طبعا بنستخدمها للالوان، طبعا بنستخدمها للليزر، طبعا بنستخدمها للاي 3 والاي 4 وما الى ذلك. طبعا الحاجات دي كلها تبقى موجوده ليه؟ عشان كل مكنه من المكن ده بيعمل حاجه معينه، ده بيعمل انتاج كمي فيحتاج ان هو مش هيقعد كل شويه يغير الاوبشن على طبعه واحده، يبقى عنده اكتر من طبعه. طبعا بنحدد الطبعه اللي احنا عايزينها من النافذه، وفي ملف بدل من الطباعه من خلال الطبعه يكون بتحديد ملف ادوب بوست سكريبت او ادوب بي دي اف. اختار يعني انت ممكن كمان بدل الطبعه ممكن تحدد انك تطبع بي دي اف، يعني تطلع الملف الاخراج بتاعك يبقى ملف بي دي اف او ملف بوست سكريبت. كل دي خيارات بتوفرها لي القائمه بتاعت برنت. طيب لما نيجي بقى عند الخطوه اللي بعد كده، ايه اللي احنا بنعملها بعد اختيار الطبعه؟ بنحاول نشوف الاوبشن بتاعي، بحاول اظبط الاوبشن بتاع الخيارات اللي موجوده عندي. اذا كنت انا عايز احرك الصوره عند حافه معينه مثلا من الورقه في جنب معين في اتجاه معين او على احداثيات معينه اكس وواي، ممكن اعمل لها سكيل او ما اعملش، ممكن اعمل لها فيت او تحجيم او ما اعملش، ممكن اعمل كاستم سكيل. كل دي خيارات استعملها زي ما انت عايز اذا حبيت. لكن احنا في العاده طبعا بنكون بنستخدم الملف بتاعنا بقياساته الحقيقيه، فانا بعمل دونت سكيل عشان انا عايز الملف بتاعي يطلع بنفس السكيل الحقيقي اللي انا منفذه عليه. نلاحظ كمان معانا ان في ما يعرف الملفات البي بي دي ديت بنستخدمها مع الطابعات اللي ليها دقة وضوح عالية ونطاق واسع من الشبكيات، فهي المفروض انها بتطبع النقاط بتاعتنا في خطوط معينة، نستخدم فيها درجات مختلفة للدقة، ونستخدمها مع أجهزة فصل الألوان. طبعا ملفات البي بي دي ديت في منها كمان دقة الوضوح بتاعته أقل، واختياراتها طبعا بتكون شبكياتها أقل. ناخد بالنا بقى إن لو أنا بستخدم دقة الوضوح دي عالية وأصلا الطبعة نفسها دقة الوضوح بتاعتها أقل، فاستخدمت مثلا شبكيات متقاربة مثلا 100 خط في البوصة، وهي في الأساس الطبعة بتاعتي دقة الوضوح بتاعتها قليلة، هنا هيبتدي يديني عدد ألوان أقل وبالتالي هتطلع الصورة رديئة. فدايما أنا لازم أكون بستخدم دقة وضوح أو بي بي دي يكون دقة الوضوح بتاعته ملائمة للطبعة بتاعتي. يعني ما افرحش إن أنا عندي ملف بي بي دي بيديني توزيع الشبكيات تكون عالية ودقيقة، وبعد كده أنا بستخدمه أساسا مع طبعة محدودة الإمكانيات وانتظر منه إن هي تطلع لي نتيجة كويسة. لا، خد بالك إن هيدي نتيجة عكسية، أنا هنا لو استخدمت ملفات بي بي دي ذات دقة وضوح أقل مع الطبعة اللي دقة الوضوح بتاعتها أقل، النتيجة هتطلع أفضل بكتير. طبعا الملفات دي بتوفرها شركات كتير بتنزلها كل فترة، طبعا بتكون موجودة كمان مع الطبيعات. في العادة أصلا الطبعة بتيجي عندها هي ملفات البي بي دي اللي احنا بنتكلم عنها. في ملاحظات عامة بقى لازم ناخد بالنا منها، لازم نراجع دقة وضوح الطبعة والشبكية اللي احنا بنستخدمها، لازم نراجع دقة وضوح الطبعة، لازم أجرب الطبعة بتاعتي وأعرف دقة الوضوح بتاعتها قد إيه وإمكانياتها إيه، وممكن تديني صور دقيقة لحد إيه أو طبعات لأي مستوى أو لأي حد. احنا بنقيس دقة وضوح الطبعة بعدد نقاط الحبر اللي بتنتجها في كل بوصة، دي بي اي. معظم الطبعات المكتبية
دقة الوضوح بتاعتها هتبقى 600 نقطة في البوصة. لكن أجهزة فصل الألوان، المفروض أجهزة فصل الألوان، أجهزة الريب بتاعت فصل الألوان، المفروض إن دقة الوضوح بتاعتها بتكون أعلى، ممكن تبقى 1200 نقطة في البوصة أو بتفوق كمان الرقم ده، أعلى من كده بكتير. وطبعا مع التطور أكيد الأرقام دي بقت أعلى من كده كمان بكتير. طبعات ذات تقنية الحبر السائل تنتج رش رذاذي كده من الحبر متناهي السعر وما بتطلعش نقطة حقيقية. فنراعي برضو احنا لما بنستخدم طبعات اللي هي بتشتغل بالنفس الحبري مش طبعات الليزر، نراعي ان دقة الوضوح بتاعتها كمان اقل من 600، يعني احيانا بتوصل 300 و 720 نقطة في البوصة. طبعا زي ما قلت لحضراتكم كل ما كانت جودة الصورة او دقة الطبعة محدودة كل ما هتديني جودة صورة في الطباعة اقل. لما نطبع بطبيعات ليزر خصوصا اجهزة فصل الالوان لازم ناخد في اعتبارنا تردد الشبكة او الفريكوانسي. تردد الشبكة هو ايه؟ هو عدد الخلايا في البوصة المستخدمة في طباعة الصورة اللي ليها درجات من الرمادي او فصل الالوان. معروف هو بايه؟ بالتسطير الشبكي او بخطوط الشبكة. يعني انا المفروض ان النقاط بتنزل عندي، اذا كنت انا عامل تدريج عبارة عن نقاط، النقاط دي هتنزل في الخطوط دي هتبقى المفروض انها ليها عدد محدد في البوصة. عشان كده احنا بنرمز لها بالLBI مش الDBI. يعني هناك احنا لما بنستخدم الريزوليوشن بنتكلم على الDBI، لكن لما بتكلم على شبكية ودقة الشبكية بتاعت طبعة معينة بقيسها بايه؟ بالLBI او اللاين بير انش اللي هو ايه؟ عدد الخطوط فين في البوصة. الشبكة ذات الخطوط الكتير اللي هي على سبيل المثال مثلا 150 خط في البوصة بتقل المسافات أكيد ما بين النقطة والتانية المستخدمة لإنتاج الصورة. ليه؟ عشان تديني صور بجودة عالية. لكن الشبكات اللي خطوطها قليلة على سبيل المثال مثلا 60 و85 خط في البوصة بتزيد المسافات ما بين النقاط، ده بيؤدي لإنتاج صورة ذات جودة منخفضة. لكن برضو خد في بالك ان احنا في طباعة المنسوجات تحديدا، في طباعة السلك سكرين احنا مش محتاجين 150 خط في البوصة، لان انا بستعمل حرير ما هواش ضيق او الشبكية بتاعتي ما بتبقاش عالية أوي. احنا بنستخدم شبكيات ممكن احيانا 45، بنستخدم احيانا 70، بنستخدم 90 ممكن. اعتقد ان انا ممكن لو استخدمت 120 ده يبقى صعب جدا مع عجين الطباعة، شغلها هيبقى صعب جدا وهتسدد مني واحنا بنطبع. فانا بستخدم شبكيات قليلة وبالتالي انا محتاج برضو لاين بير انش يكون قليل. فممكن يكون 60 وال85 اللي احنا بنقول عليهم جودتهم ضعيفة دي هتكون جودتهم ضعيفة مع الاحمار في مجال طباعة الورق، لكن جودتهم هتبقى كويسة جدا جدا مع طباعة المنسوجات لما أكون بشتغل على قماش وبستخدم شبكيات السلك سكرين المعتادة عندنا في مجال طباعة على الأقمشة. طبعا الشبكيات اللي المفروض إن عدد خطوطها أقل أكيد هتطلع لي نقاط أكبر، والشبكيات اللي عدد خطوطها أكتر هتطلع لي نقاط أو هتطلع لي النقط بتاعتي بتاعت التدريج أو بتاعت الهافتون بتاعي هتكون النقط بتاعتها أدق وأصغر.